السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير أحبابي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. إذا أحبابي، راني صليت الفجر ومن بعد رقدت شوية ونطل شغالاتي. بغيت نحضر الأشياء اللي باش نخفف على روحي. اليوم بغيت ندير غراتان. اذا حريراها بالبيك راها عندي، ما نديرش انا تاع يوم واحد، راكم عارفين العيا ولا غير ذلك. هذه الطريقه تصلح حتى ملي كنت انا نخدم، كنت نديرها. ما نديرش تاع يوم واحد، ندير تاع 3 ايام 4 ايام وتقعد كيما يعني كي ديرها الغدوه كي تحميها. والله العظيم تقول باللي غير اليوم درتها نزيد لها غير شويه هكا عطور كيما يقولوا وشويه حشيش وهي جات جديده. يعني نخفف على روحي كل يوم ماشي الربله. اذا الغطا اللي راني باغي نديرها اليوم وراني درت منا، راكم تشوفوا راني عدم بريباري. اذا هيا فوالا، راني عاده نقصت غير الزرد. درت قليت البطاطا اوندي، ها هي ولات، وقليت برانيه والباذنجان تاني اوندي، وراني نقلي دروك في الزروديه. درت غير باش هكا تطلق الحلاوه، شويه نخلطها معاها، ما نديرش بزاف. اذا نخليها، انا راني نقصت لها. وهنا راني ندير درت الكفته غير تاع الدجاج، هذه باغي النص نديرها لهذا الاخر الكغاتان، والنص نديره مثلا نقسمها على زوج كي نكمل الطياب تاعها. راني عاده نطيب فيها. اذا راني عاده ما حرشتش عليها، راني عاده كات كونجولي. اذا النص نديره في البوراك والنص نديره في الكغاتان، ومن بعد نولي. اذا راني هذه نقصت لها وراني دايرتها طيب، وراني ماشيه نصلي ان شاء الله الظهر. ادعوا معايا، ندعو لبعضنا بعض اثناء الصلاه واثناء الصوم واثناء يعني وبعد الافطار يعني. والدعاء في الصوم يعني يستجاب. ادعوا للمرضى، ادعوا للموتى، موتانا وموتى المسلمين. اذا ادعوا لنفوسكم، صح يعني لولادكم لجيرانكم لاحبابكم كل الامه الاسلاميه، وربي يستجيب ان شاء الله. وراني ماشيه نصلي الظهر، يعني ما نبقاوش غير في المطبخ مطبخ. نقصت للمقله اللي راني دايره فيها الجزر، وراني ماشيه نصلي الظهر. بعد الظهر ان شاء الله. اذا انا راني ندير لكم يعني الروتين اليومي تاعي. عندي هذا الركن، يعني هنا وين راني حالة الكتاب القرآن الكريم والصديق الأنيس كي يقولوه الجليس الصالح. إذا راني في الحزب الثاني، راني في الحزب الثاني من سورة البقرة. راني في الحزب يعني نقرأ شوية، يعني كي نصلي الظهر نقرأ شوية، يعني صفحتان أو 3 أو 4 وهكا. يعني نعمر وقتي، لاش يعني ما يمشيش وقتي إلا في الطبخ وفي يعني في المطبخ والأكلات والتحليات إلى غير ذلك، ولا تنتهي. يعني وقوفك في المطبخ لا ينتهي. يجب أن نغتنم الفرص وننظم أوقاتنا، وهكذا نستغل كل اليوم. يعني نفرق بأول، يعني نقسموه بين العبادة وبين طبخ وبين أشياء أخرى، يعني زيارة الأقارب أو إذا كان مريض إلى غير ذلك، واحتياج مثلا إذا كان إنسان محتاج لنا نمشوا ليه نساعدوه، الصدقات إلى غير ذلك، وهكا نعمروا الوقت تاعنا بالخيرات. يعني حتى العمل عبادة، يعني كي تطبخ الإنسان المرأة يعني كي تقوم بشؤون بيتها هذه عبادة، يعني هذه عبادة. ولكن نستغل أوقاتنا في. إذا هذا هو الركن تاعي، يعني هنا وين نقرأ. إذا هنا دايرة ركن هذا صغير نقرأ فيه، مخصص إلى لقراءة القرآن. بعد كل صلاة نقرأ بعض الصفحات، يعني حتى كي قرب المغرب ندير هذيك يعني ديك الحركة، نقرأ القرآن. يقولوا باللي قراءة القرآن قبل آذان المغرب يعني فيه ثواب كثير، وهذا ما أستغله في حياتي. دروك كنت طيبت البطاطا، درتها اوندي، بسم الله الرحمن الرحيم. اذا قلت كنت طيبت قليت البطاطا اوندي، درتها قطع صغيره،
ودرت الباذنجان كذلك قطع صغيره، والجزر باش يطلق الحلاوه قطع صغيره، وباغي ندير بها الكغاتان. باه نبدا، اذا سمحوا لي دقيقه. اذا قلت غادي ندير الكغاتان بالبطاطا، نعاود اللي ما جاو دروك، والدنجال قطع صغيره، والجزر هنا قطع صغيره، وكذلك بالكفته تاع الدجاج راني دوزنتها كما يقولوا العاصميون. اذا راني درت لها توابل، درت لها فلفله كحله، توابل توم على حسب ما يعني نتوما اللي مضارين في دياركم، ولا بغيتو تبدلوا. انا درت لها غير شويه فلفله كحله فقط، شويه كركم، وانا نبغي القرفه درت شويه قرفه فقط. وراني درت معاها توم، ودرت معاها القرن حامي يعني فلفل حار واحد وقزبر، وهكا تجي منكهه. ودرت شويه طوماطيش، غير فتيته طوماطيش يعني من ديك لاصوص اللي خدمت. نفوتوا كما يقولوا للترتيب ولا المونتاج. اذا انا عندي اناء هنا، بما اننا غير حنا زوج تاع الافراد، انا والزوج تاعي. ونسيت قبل ذلك راني درتها بلاصوص طوماط. هذه لاصوص كنت انا يامي كانت طوماطيش رخيصه، كنت صنعتها ودسيتها في الكونجيلاتور، جبتها وذابت هذه يومين، وزدت لها غير شويه قزبر هذا حد، ودرت فيها كركم وشويه فلفله كحله فقط، وزدت لها شويه خففتها بالماء، كانت عندي كانت قاطعه شويه كيما اكستري، زدت لها شويه ماء والثوم فقط، وفلفله كحله وقرفه. بما انني انا اذا غادي ندير شويه في القاع، ندير شويه صوص، غادي نبدلو غاتان وليو غاتان بالبيشاميل. اذا هذا وغادي يبقى هذا الاناء، وغادي يبقى ما غاديش ناكلو. انا اصلا ما رانيش نصوم، على بالكم باللي شوي ديابيتيك وراني ندير الانسولين. اذا ما غاديش تقريبا في النهار نكون صايمه، طيب باش ما يطلعليش السكر، وكي نود مع يعني كي نجمع مع الزوج تاعي ما نخليش هكاك ياكل بوحده وما نحسش باللي غير روحه راه. اذا نجمع ناكل معاه اللي نقدر. انا في ساعه ننظر المصران السكر لاتونسيون، غير السكر مصيدوان. اذا راني درت الطبقه الاولى بعصير او بلاصوص طوماط، ودرت شويه هنايا هذاك الخليط اللي درته، يعني بطاطا ودنجال وزروديه خفيفه، يعني غراتان خفيف ما شاء الله، يعني نوعوا هكا ماشي غير المراقي. انا المرقه راها يومين حنا ندورو فيه، حتى بداك الحلو تاني حطيته يومين، درك صايم ما نعاودش نديره حتى كينا يولي عزيز كما يقول. اذا زدت درت كي اسمه اللحم المفروم، نعاود ندير شويه مرق هكا، هذا كيما لاصوص صوص بولونيز، فوالا لا بولونيز، فوالا هكذا، يعني طبقه مور طبقه، شويه هكا نغيروا شويه. بغيت نحكي معكم واحد الموضوع يعني برا غير يعني اللي راهم يشاهدوا فيا، يعني الناس اللي راهم متتبعيني ما شاء الله ما شاء الله قليلا، وما اسمع بعض الكلمات الجارحة، ولكن انا لا ابالي بتلك الكلمات. كي تكون الانسان غادي نقول لكم حاجه، بغيت انا يعني بغيت عندي قناه ولا ما عنديش، انا غادي ننصحكم بواحد رؤي واحد الرأي أو النصيحة. أنا ما كملتش يعني كيش يقولوا، أنا خرجت تقاعد نسبي، ما كملتش كاع المهلة تاعي في التعليم سن يعني هو بحكم السن يقولوا 60 عام يعني باش تكمل، ولكن أنا ما كملتش، خرجت 10 سنين قبل بحكم المرض تاعي، ما قديتش أنا نمد أصلا خلاص، يعني قلت ما قديتش، تماك حبست السكر ولا طونسيون قد تطلع الى غير ذلك. واذا بعض الناس سامحهم كيف تحت القناه هذه تاعي قالوا علاش هذه ما تمشيش تجيب عمره ولا حجه وتجمع في دارها وتذكر وكذا ومانيش عارفه، وعلاش وعلاه. نقول لكم انا حاجه، العمره ولا الحج بلا ما تدي التقاعد ولا تفتح قناه ولا دير مشروع ولا يعني تقدر ديره،
وانت يعني وانت فرحان تمشي تمشي. لا اله الا الله محمد رسول الله. والله العظيم يعني نهار اللي سمحتها. اذا صح نزيدو نكملو نديرو ديك الطبقه الاخيره بكي اسمه بلاصوص هذيك تاع الطماطم. وراني زدتها دروك. اللي عنده هذا اختياري، ولكن يزيد هذا كي اسمه هذا الطبق يزيده طاقة ويزكيه، ويجي الوجه تاعه يحمر ويجي مقرمش الى غير ذلك. وإلا ما عندكمش ديروا غير الفرماج طري. انا نزيده هنايا خاطرش كل شيء راه طايب، غير الجبن هو اللي يعني يذوب فقط. نستنوا عليه يذوب فقط. انا ما غاديش نديرها دروك لخاطرش راه الظهر وغير راني نحضر فيه هكا باش تسهل عليا العمليه. خاطرش راكم عارفين انا غير روحي في الدار وما كانش اللي يعاونني. اذا لهذا نحضر بعض الاطباق تكون سهله قبل. هذه راها شواعره يعني ما تطلبش وقت كثير، فقط ندخله كي يقرب المغرب ندخله وخلاص. اذا باش نختم، اذا هذا كملنا معاه. باش نختم نقول لكم كي تكونوا يا احبابي كي تكونوا مقتنعين بحاجه ومقتنعين باللي راه غادي تنجحوا فيها ولا غادي تمدوا ما عندكم، ربما هذاك المشروع يكون مليح ليك ولا الناس الاخرين ينفعهم، ويكون عندك فكره وتكون هذيك الفكره تعرفوا باللي راها ناجحه، اذا ديروها. قوموا بهذا المشروع. حقوا الهدف تاعكم. ما تولوش الرول، يعني ما تولوش كما يقولوا الى الوراء. ما تولوش درتوا مشروع، درتوا له تخطيط، الفكره عرفتوا باللي ناجحه ان شاء الله، توكلوا على ربي واذهبوا الى المشروع وديروه في الميدان، وربي ما يسالكم غير الخير. الانسان شوف عمر كاين بعض الناس اللي يحبوا لك الخير ويساعدوك ولو بالكلمات الطيبة وبالتشجيع إلى غير ذلك، ولكن كاين هناك من هم يعني يتربصون لك إلا بأن تسقط، يعني يتربصون لك إلا للسقوط، يعني عدم النجاح وعدم تطبيق الأهداف اللي راك باغي مسطرها لأي مشروع. هادو ما يبغولكش الخير. روح تكل على ربي، دير على الناس اللي راهم يحبوك، دير الناس اللي يشجعوك، ودير المشروع تاعك. كان هذا البيت اللي اسسته وكاين ولا اي مشروع ديروه، اي مشروع. سمحوا لي شتو كي تفكرت واحد الناس والله العظيم لا اله الا الله محمد رسول الله. ولا حول ولا قوه الا بالله. اذا اخوتي بناتي اولادي، انا التقاعد ما منعنيش باش نفتح هذا البيت ونفيد به اخواني واخواتي. اذا ما ديروش على الناس اللي حطموكم، ما ديروش على الناس اللي يديروا لكم الا الملاحظات السلبيه. ما عليش هذيك الملاحظات السلبيه تعطيكم دفع باش تمشوا للقدام. اذا باش نقول لكم، اذا كان عندكم مشروع، اذا كانت عندكم فكره، اذا كانت عندكم مثلا مانيش عارفه اي حاجه تبغوا تحققوها، ما ديروش على اللي يحطموكم من الاول. روح توكلوا على ربي وحقوا هذاك المشروع. انا عارفه بلي المشروع ما غاديش ينجح في الاول، ولكن شيئا فشيئا راه غادي ينجح. واش نقول لكم؟ ما ديروش على التعليقات السلبيه ولا على الملاحظات السلبيه. اذا ديروا ما يمليه عليكم ضميركم وما انتم مقتنعون به. اذا هذا كان نصيحتي. الغاتان راني درته، شتوه ساهل بالطبقات، ونخلي حتى من بعد. انا ما غاديش ندير هذا الوقت المغرب، ولكن ربما ما نعاودش نوريه لكم خاطرش عندي اشياء كثيره. ربما عندي اشياء في الدار نديرها، راه عندي مايس، راه كاين صوالح اللي يستنوني باسكو انا وحيده في البيت، ما عندي لا بنت لا ولد اللي يساعدني، انا وزوجي فقط، وانا اللي نقوم بكل شيء. معليش رغم المرض تاعي. شوف رغم ان الله سبحانه وتعالى امتلاني بالمرض، ولكن واقفه دائما اطلب من الله تعالى او ادعو الله سبحانه وتعالى ان يجعلني دائما واقفه حتى ياخذ امانته، وهذا يفرحني ويسعدني، لان الله سبحانه وتعالى ابتلاني حتى يختبرني، وانا حامدته وشاكرته. والصلاه على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه والتابعين باحسان الى يوم الدين. صحب طوركم والى اللقاء احبابي.